لقمة بتاكلها غصبين عن كل البشر، ولا حدا بيقدر يمنعها عنك. مش إلك، كل الناس تتجمع تعطيك إياها ما بتقدر. والله ما بتاكل لقمة، والله ما بتتنفس نفس يا عبد الله، والله ما بتعيش أخرى ثانية إلا بأمر الله. إلك أخرى يوم تعيشه كل الدنيا تتجمع تأخذه منك، مستحيل. اجت لحظة وداع الدنيا كل العالم يعطيك نفس تعيش، مستحيل. هاي عقيدتنا.